صل على محمد وآل محمد. اللهم فرج على الناس الفقراء، لا سيما الشعب العراقي كافة طوائفه. إلهي بحق محمد وآل محمد، من أراد بنا سوء فأرده يا الله، بحق محمد وآل محمد. أنا كنت أقول ولا زلت يعني اللهم عجل لوليك الفرج، بس أنا بداخلي ما مقتنع بالدعاء. أنا أدعي للإمام الحجة يظهر. ليش؟ أنت من تدعي للإمام يعجل، أنت مو خوش آدمي، أنا مو خوش آدمي، إحنا العراقيين ما بينا خير. ندعي يعجل على شنو؟ غير نفتهم. ادعي روحك أخي العزيز، يعني خلينا نكون واقعيين. الإمام الحجة هاي ترى مال ادعوا للإمام يظهر الفرج، هاي تدري شنو؟ استخدموها بعض ضعاف النفوس حتى يسرقون قوت المساكين. هذا المسكين شو يسوي؟ يلا ها هي، نصبر إن شاء الله يظهر الإمام الحجة وهو اللي يظهر العدل. الفقر. الإمام الحجة أعلى وأعظم، إمام معصوم، مفروض إحنا نفهم نفكر. بس ما أقدر أقول هذا الحكي، راح يسقطونا هسه بالشارع، أبو عزرائيل راح ينكر الإمام الحجة. لا، شلون ذاك اليوم من قلت لهم يابا لا تسوون الله سبحانه وتعالى مو خوش آدمي وشرير ويقتل، أبو عزرائيل يحرف القرآن. ابني أنا ما أتكلم عن القرآن، أنا أتكلم عن اللي يفسر القرآن، تفسيره غلط، تفسيره خطأ. يعني أجيب لك ميت هسه عفطي والدنيا كلها مكسرها على روحه، أو من الأراذل كلهن عنده ومات، جابوا له قرآن والذين يؤمن، والله لو مو تختم للقرآن هو وسخ. شنو معقولة على هاي قراءة القرآن الله راح يرحمه؟ مستحيل. أخي العزيز، البدن هذا البدن اللي أخاطيته أنت هو هذا اللي كفيل بيك في البرزخ. شوف ايش قد راح تبقى آلاف السنين. فاحنا اللهم عجل لوليك الفرج على اليمن، احنا خلينا ندار نفسنا، احنا خلي نعين نفسنا بنفسنا وتطيب نفوسنا. يلا اخي العزيز، القرآن ذكر لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسكم. بالمناسبة الله سبحانه وتعالى لو قال لن يغير الله ما بقوم لن تفيد الأبدية، خلينا نكون واقعيين. بس هو قال لا، يعني لا بيها مجال الله يساعدنا. نعم، لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يعني شنو قصده؟ والحديث هم، خلنا أزيدك بعد، الحديث القدسي شو يقول؟ كيفما كنتم يولى عليكم. إذن الكرة وين؟ بملعبنا، مو وليس بملعب يعني ملعب الإمام الحجة عجل الله فرجه. كرة ملعبنا أخي العزيز. من القرآن نستنبط أن الأرض يرثها عباده الصالحون. إذن كيف ننظر للفرج بالدعاء ونتوسل له الفرج؟ إذا تغيرت نفوسنا سيمهد الله لنا حكومة عادلة. يا أحبابي، يا أخواني، يا مثقفين، ولا عجل لوليك الفرج وإحنا بنص الحضيض، بنص السرقات وبنص الفساد وبنص الفسوق. المسألة بعيدة عن التراث الديني والأئمة والكذا، واضحة. فمتى ما تصبح، يعني ما نصبح أناس طيبين جادين في عملنا مخلصين ونحب للآخرين ما نحب لأنفسنا، حتما سيسلط الله علينا حكومة عادلة. مصداق الحديث كيفما كنتم يولى عليكم. أخي العزيز، هسه ما اريد احكي بالثقافه، خويا انت صير خوش ادمي، الله يسلط لك ناس خوش اوادم. احنا مو خوش اوادم. الهي عجل قال لك الفقر، تصير خوش ادمي. تقول لي شنو الحل؟ هذا الحل. اذا مو انا اصير خوش بشرفك. يا هل هسه ابو الاسواق منكم ما متسوق صار له فد اسبوع عنده مسواق، بسرعه جبن ب2.5، ام ال1500. الله اكبر. طبخت البيت زين ايش وقت تسوقت غير البحر وياك اني. هاي نفوسنا تعبانه مع الاسف والله. ليش يا اخي ليش هالشكل؟ اذا ما نصير خوش اوادم الله يولينا الناس المو خوش اوادم علينا. وحق الامام الحسين لا تزعلون علي. كلامي قاسي كافي. اللهم عجل لوليك الفرج. هاي مال الفقريات ذولا ترى، تدري لو لا؟ خلينا نكون واقعيين. سلام الله على الامام الحجه. هاي مال الفقريات هاي، حتى الكبار اللي بالدين يدعون الدين والسياسيين اتخذوها دكاكين حتى يسرقون قوت المساكين. المسكين شو يسوي؟ راح يبقى يذعن حتى شنو؟ يقول اكو الامام الحجة ان شاء الله. انا سامع هسه شو وقت الله يفرجها انه شو وقت يظهر ابو صالح. عمي ابو صالح شنو؟ فدوى اروح لك ابو صالح منتظرك انت الذال نفسك. ابو صالح يريدك تفكر، الامام الحجة يريدك تتفقه بالدين، يريدك تفكر مثل ما تفكر بنفسك. فكر باخوك، فكر باختك، فكر بابنك، لا تظلمه. نهار كله ذالين ولدكم. شو وقت نتفقه بالدين؟ شو وقت نعرف؟ شو وقت نفهم من اين الى اين؟ بيجيك واحد سايق تاكسي، هو الله منين اجى؟ من جابه؟ ولك هسه انت قابله ماذونه ابن الفقر، ماكو هيك. انت منو حتى تسال الله من جابه؟ فدوى اروح لك.